بسم الله، اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. شلونكم حبايب؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة يا رب. حبايب قلبي، اليوم راح أشوف لكم تجربتي بالقلاية الهوائية ماركة أمبليوم. شوفوا حبايب، هاي خليت هنا الأجنحة، شوفوا شلون حلو تفصل، اسمعوا الصوت، شوفوها. خليت الأجنحة هنا بالقلاية الهوائية، وبيها هاي الدقمة، هاي مال مصفي. شوفوا حبايب، هاي الدقمة خاصة بالمصفي، دوسوها وتسحبون المصفي. شوفوا شلون هسه اريد اسحبه اني، شوفوا هاي، ومن تريدون ترجعوه راح ترجع تشتغل. شوفوا هاي هسه اني دايسة على دقمة الافخاذ الدجاج. شوفوا حبايب، دايسة اني الافخاذ من هنا التوقيت. شوفوا هذا، شوفوا هسه هاي، شوفوا رجعتها على 200. هاي ندوسوها، هاي هنا درجة الحرارة، من هنا تتحكمون بدرجة الحرارة، تريدون من هنا تنصون من هنا تعلون، وهنا التوقيت تريدون من هنا تعلون ومن هنا تنصون. هنا براحتكم انتم تزيدون الدرجة. وهاي هنا الفنجر، هنا اللحم، هنا السمك، هنا هاي ما اعرف يعني اعتقد اجنحة. شوف هنا الجمبري، يعني بالمصري احنا نقول شلون نقول هو الجمبري شنو يعني. وهاي الكيك، وهاي مثلا عندكم طبخة تمن عندكم. هاي حبايب هي موضحة عندكم، هاي الاوبشنات مالتها، الاوبشنات كلها مبينة، فما يحتاج اصلا، كل سهلة وشغلها سهل وحلو. مثل ما قلت لكم هنا درجة الحرارة، هاي الفوق هنا تعلون وتنصون. خوش حبايب، هاي درجة الحرارة هنا تعلون وهنا تنصون، تدوسون عليها. شوفوا هسه انا حدوس عليها، شوفوا هسه هاي شو سويت اني. هاي 200، من هنا تعلون من هنا تنصون، هاي درجة الحرارة. من هنا عندكم التوقيت، من هنا تعلون ومن هنا تنصون. هنا الفنجر، هنا اللحم، هنا الروبيان، احنا نقول بالعراقي روبيان، بالمصري يصيحوا له جمبري. هنا الكيك، تقدرون تسوون كيك وبيها قالب كيك، هسه اشوف لكم اياه. وهنا اللحم وهنا السمك. هاي حبايب تجي هاي السيباية وياها، هاي السيباية تجي وياها. هاي الشياش، بيها الشياش مال تكة مثل ما موضح بالفيديو عندكم. هاي الشياش مال تكة، وتجيكم هذا انا اشتريتها اول بارحة، سويت بيها اليوم افخاذ وسويت بيها فنجر. بس انتو شو تحبون شو تردون تسوون بيها. هاي قالب مال كيك، شوفوا عيني، هذا قالب الكيك. وتريفال، نوع تريفال معه بعد ما مستخدم هذا، بس هسه راح اشوف لكم الاجنحة. هسه انا خليت اجنحة بالقلايه الهوائية. وهاي صدر الدجاج راح اسوي تكه، وتخلصكم من الزيت والدهون، واللي يريد يسوي تخسيس، اللي عنده اسم الله سكر، هاي كلش تفيده. واكو منها عده الوان، اكو منها عدة الوان، اكو منها الابيض، واكو منها الاسود، واكو منها الكريمي. واذا تريدون ادزلكم الموقع مال المحل، المعرض اللي اشتريت من عنده، اسمه البيت الاوروبي، موجود بالاعظمية. هاي مو اعلان، بس يعني انا دا اريد اشوفكم تجربتي، انصحكم بيها الكل، يعني اتمنى اجربها. شوفوا الصوت، سمعوا الصوت شلون الشطشطة مالتها. شوفوا حبايب، اتمنى الكل يجربها، حتى تقدرون تطبخون بيها تمن، برياني، دجاج، سمك، تخلون قطع سمك احسن ما تخلون دهن بيها، احسن ما تخلون دهن تخلوها بالقلاية الهوائية. باذنجان، بوتيتا، كل شيء، اي شيء عندكم تخلوها بالقلاية الهوائية تحافظكم. هاي ماركة أمبليوم، ان شاء الله عجبتكم. ورا ما اخلص. ورا ما اخلص ان شاء الله اشوفكم الاجنحة شلون صارت بالاخير. شوفوا حبايب شلونها. شلون مشققة. شوفوا حبايب هسه خليها تبين اكثر لانه ماكو ضوء. شوفوها شلون مستوية، كاميرا ظلمتها مخليها مبينة كلش. شوفوا حبايب هسه هشوفكم هذا الطبق، هاي الدقمة تدوسوها شال المصفي. شوفوا شوفوها، شوفوا كمية الدهن جوا. شوفوا هسه هذا المشبك كمية الدهن اللي بيها فظيعة. شوفوا شو كمية الدهن اللي بيها، تتعجبون عليها، ماكو هيج دهن. هسه حرجعها واكمل الباقي. حسوي تكة. سويت تكة وهاي الشياش مالتها مثل ما قلت لكم وتبلتها. هسه راح اخليها بالمجر مالتها بالقلاية. شوفوا حبايب ونخلي التكة بيها هنا. هي ما تجي بيها بس 3 شياش، بس انا هحاول اشتري من هالشياش الصغار. وانتو يعني اذا ماكو شاش مو شرط، انتو راح تخلوها يعني على السباية مالتها، يعني ما تحتاج. شوفوا راح اطبقها، راح تبدي تشتغل. شوفوا حبايب، شوفوا مثل ما قلت لكم حدوس هاي الدقمة. شوفوا كمية الزيوت اللي طلعت من الأجنحة. شوفوا كمية الزيوت اللي طلعت منها. شوفوا هاي بجسم الإنسان شلون تأذيه. شوفوا هاي قلاية كلش صحية، أنصحكم يعني أنصح الكل تشتري منها. بس راح أشوف لكم الأجنحة والتكة شلون صارت. شوفوا حبايب هاي الأجنحة، شوفوها شلونها تخبل. وهاي التكة وهاي الزلاطة وهاي الخضرة. وسهمكم العافية.